والنهار لآيات لأولي الألباب. ما شاء الله ما شاء الله يا بعض. اللهم زد فزد. اللهم زد. اللهم بارك الله بارك الله. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الذين يذكرون الله قياما وقعودا. سبحان الله. وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. الله سبحان الله. ويتفكرون في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا